Yo السلام الاخوان، مرحبا بكم في vlog جديد. المهم اليوم غادي ننطلقوا لفيفي ايلاند، وبالتحديد دابا حنا حاليا في بوكيت. المهم كمعلومه عامة بالنسبة للناس اللي غيجيو هنايا وبغاو يمشيو لجزيرة فيفي ايلاند، فعليهم انهم يجيو لبحال هاد الكيوسك هادو. كيف ما كتشوفوا هنايا الجدول ديال الرحلات daily boats. بحال دابا من هنايا هانتوما بوكيت، من بوكيت لفيفي ايلاند كاين التوقيت ديال الصباح مع 8:30 كتوصل مع 10:30، وكاين التوقيت ديال العشية كتمشي مع ديك 1:30 وكترجع. كاين هاد الاوقات كاملين، ها انتم نخليهم لكم هنايا وتشوفوا. المهم وال localisation، بالنسبة لل localisation انتم كتشوفوا هاد البلاصة يعني سميتها باتونغ. يعني فاش غادي توصلوا مثلا الا كنتو جايين من بانكوك العاصمة ديال الطيم، كاين الباص وارخص وسيله، وكاين عاوتاني عندكم الخيار الاخر ديال انكم تجيو في الطيارة اللي كتكون اسرع، يعني كتقام غير بواحد 1000، ما بين 1300 حتى 1500 بات. هانتوما كيف كتشوفوا حاليا الاجواء دابا مباشرة من بوكيت. هاد البلاصة هادي سميتها باتون. هنايا غا من مور هاد الواجهة كيف كتشوفوا هنايا راه كاين البحر. من بعد ما جات هاد الفان هادي، ها هي mini bus جات بحال ما هي جات وصلتنا لل pier ديال الباطوات. هانتوما كيف كتشوفوا من الداخل هذه هي المحطة، هانتوما المسافرين باش كتخرجوا اصلا من هنايا راه كيكونوا بالنسبة لرحلة العودة راه كيكونوا الطاكسيات، كيكونوا كلشي كيكون كيتسنى بحال ما هكا. كيكون هاد الطابلو فيه الطاكسيات، فيه mini van. ومن الاحسن يعني تبوكي يعني two ways، يعني الرحلة ديال ال aller وال retour. فاش كتجي بحال ما هكا يعني الشركة اللي كتديك كتوصلك لهنايا، باش كيرجعك عاوتاني ال bateau هما اللي كترجع معاهم نيت، كتلقى نيت ال driver كيتسناك هو اللي كيردك حتى لوطيل ديالك. وكاينه هاد الجهة هادي ديال المأكولات، هانتوما كيف كتشوفوا كاينه هادي بلشي كونكا ديال تايلاند. هانتوما كاينه هنا الماكلة، هانتوما المثلجات، ايس كريم، هانتوما الدخلة، هانتوما ال bateau كيتسنى على برا. هانتوما نشارك معكم مأكولات. دابا حنا عندنا الرحلة مع 1:30، باقا لنا واحد 10 دقائق. هانتوما بلاصة ديال الماكلة. هانتوما المواطن 35، 30 بات، 40 بات. هانتوما البابا تقدروا تاخذوا الماكلة وتجيو تجلسوا بحال ما هكا على هذا ال view هذا ديال ال bateau. ال bateau دابا كيتسنى، ودابا نتحركوا نمشيو نطلعوا لل bateau. خليكم معايا، غنشارك معكم الاجواء من قلب الباخره. هانتوما كيف كتشوفوا الاخوان، دابا دخلنا، ها هي الباخرة اللي غادينا ل Phi Phi Island. على بركة الله، let's go to Phi Phi Island. نمشيو ندخلو، دخلو، جينا لل room فوقاني يا الاخوان. زوينة من داخل الاخوان، كيف كتشوفو بالرضا. كتشوفوا الاخوان، هذه هي الداخل ديال الباخرة الفوق. هانتوما الجيليات، هانتوما الجلسات. دخلها، هانتوما شحال كبيرة التلفازة، كاينين جلسات هنايا. هانتوما احنا غاديين دابا اتجاه Phi Phi Island. احنا وصلنا ل Phi Phi Island الاخوان، حتى بقاو معنا حتى نصوروا الاجواء كيف دايرة هنايا والجزر. الناس باقيين جايين. الاجواء 25 per person. معلومة، يعني فاش كتوصل هنايا خصك تخلص 20 بات قبل ما تدخل الجزيرة. هانتوما كتلقاو هاد صحاب الطاكسيات كتلقاهم كيتسناو شي واحد، تلقى صحاب التوك توك. هانتوما هازين البلايك، فاش كتكون داير مع شي واحد كيجيب بحال ما هكا هاد البلاكه وكيبقى يتسناك، كيبقى يتسناك بحال ما هكا. كيجيب واحد اللافتة كتكون فيها السمية ديالك والمعلومات ديالك، كيبقى يتسناك. هانتوما هادو كاملين هازين هاد اللافتات. فاش كتخرجوا بطبيعة الحال راه تلقاو هنايا تلقاو شي واحد ال marché عامر بالماكلة، كاينه King Burger تما حتى هي، كاين البونو، كاينه 7-Eleven. بالنسبة اللي ما كيعرفش 7-Eleven، يعني هي واحد الحانوت، واحد ال shop كيكون فيه الماكله، كيكون فيه المشروبات، كيحل 24 ساعة على 24. كيكون بحال كيف ما كاين في اوروبا بزاف ديال البلدان. شوفوا انتم هاد المحلات اللي كنظموا الرحلات، اللي كيديو مايا باي، كيديو بزاف ديال الوجهات، كيديوك تكتشف الجزر. المهم حتى نصورها لكم من بعد. هانتوما كتبقاو غاديين وبان كيبقى يوفري عليك les hôtels وداك الشيء. هاي 7-Eleven كيف قلت لكم، اللي بالنسبة للناس اللي بغى يتغدى مأكولات. باقي. مرحبا بكم الاخوان. كيف كتشوفوا هذه Phi Phi Island، كيف كتشوفوا الاجواء مباشره، ها الماكلة ديال الحلال. اجواء مباشرة من Island. ثم الاخوان اللي خاصهم حوايج، مآثر تاريخية، les souvenirs، مأكولات موجودة. الماكلة، البلاصة عامرة بالماكلة، كيرحبوا بينا كيقولوا مرحبا بك. هانتوما الاخوان، ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ. กะเพราเนื้อจ้า وجبات، أثمنة كتراوح ما بين 150 بات. 300 بات، 500 بات، على حسب الاكل اللي دومونديتي. موجودة الماكلة ها انتم، 60، 70، كتشوفوا 60 بات، 70 بات، 80. شوف ها انت الماكلة موجودة. One menu. شوف شوف المنيو، جبد المنيو نوريو المتابعين. ها انتم المتابعين، شوفوا المنيو. ها انتم الماكلة حالا، 80، العواصر 80 بات، 80، 70. صافي، غنشوفوا هذا المحل غناكلو فيه. هانتوما بقاو معنا. اخوان، بالنسبة للناس اللي جاو لفيفي ايلاند وبغاو يتساراو الجزر هنايا، هانتوما كيف كتشوفوا هادو هما الاثمنه. ال private boat بالنسبة مثلا واحد جوج ديال الناس ولا ثلاثة ديال الناس بغاو يمشيو زعما في private boat، يعني يكون عندهم واحد، ياخذوا مثلا واحد اللي سميتو فلوكه يعني بوحدهم وتديهم وتبقى توقف بهم في كل منطقه. ها انتم كيف كتشوفوا كاين بزاف ديال الجزر، هاي الخريطة فيها بزاف ديال الجزر. كاين هاد ال Monkey Beach، كاين ال Viking Cave في لي Bay، كاين هاد لا ساما Bay. المهم هاد الجزر كاملين كتشوفوا في الخريطة ممكن تزوروهم، و يعني على حساب نتوما شحال غتبوكيو. مثلا الا بوكيتو 6 ديال السوايع يعني غتقام عليكم 3500 بات، 3000 بات يعني 300 درهم زائد 150 درهم. المهم هادو هما المعلومات ديال هاد الورقه، يعني هادو هما الاثمنه اللي غتلقاو عند معظم الناس اللي عندهم محلات بحال ما هكا اللي كيديروا هاد ال private tours. هادشي اللي كان اخوان. جولة ليلية في ايلاند. انتم الاخوان، انتم الناس ديال العواصر موجودين، العواصر جنب البحر. انتم مثلا كولاج seafood. اجواء ليلية مباشرة. هذا هو الميناء اللي كينطلقوا الرحلات من هنايا كل صباح والعشيه، بالنسبة للناس اللي بغاو يرجعوا لبوكيت، وبالنسبة للناس اللي بغاو يمشيو يكتشفوا الجزر اللي قريبه لفيفي ايلاند. كيف كتشوفوا هاد البواخر كاملة يعني كتكون في الصباح عامرة بالزبائن كيمشيو في وسط البحر، كيديروا snorkeling، في نفس الوقت كيكتشفوا الجزر، يعني منهم مايا Bay، Monkey Beach إلى آخره. Restaurant جات على البحر بواحد ال view زوين.